السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يوم سعيد كده عليكم ان شاء الله. نبدأ الفيديو بتاعنا الجميل النهارده، ونصلي على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين. احنا النهارده هنعمل فطيرة او سندوتشات او وجبة فطور، تنفع غدا او فطور او عشاء. وجبة جميلة جدا. هي يعتبر بالظبط زي ما انا قلت لكم، مش بحب الف ودور في الفيديوهات بتاعتي، على طول دغري كده. احنا هنعمل النهارده زي حاجه زي شاورما كده. فروحنا جايبين الطاجن بتاعنا ده، ورحنا جايبين معانا كوبايتين دقيق في المج بتاعنا ده. يلا نكمل كده اهو بايدنا كده. ادي مج، ادي اتنين. لو عايزه تزود المعيار مش في اي مشكله، بس هنحط حبه عشان المج التاني كان ناقص شويه. واروح نازله بذره ملح، بصوا حاجه بسيطه خالص كده، طرف المعلقه. واروح نازله بيعتبر معلقه زيت كده، وابدا ان انا اعجن في العجينه بتاعتي. جبت معايا مج ميه، ممكن مش يعوزوا كله، فانا بقى هنجرب مع بعض كده. عايزه تضاعف الكميه مش في اي مشكله، لو حسب الافراد اللي عليكي في البيت. العجينه طبعا مش هتكون متماسكه قوي، ولا تكون ولا تكون طريه قوي. كده يعتبر مج الميه هيكفيها بالظبط. لان احنا زي ما انا قلت لكم الاسره بتاعتنا بسيطه خالص، احنا بنعمل على الجد يعني علشان يبقى اهو حته بسيطه خالص. لو انت عايزه تعملي 4 مجات او كده مش في اي مشكله. نبدا ان احنا نقلب فيها كده، ونرجع تاني نوريكم احلى عجينه كده مع بعض. يبقى خلاص زي ما انتم شايفين كده. بصوا العجينه، بصوا طريه خالص اهي بعد ما لميتها. بصوا يلا نحط عليها بس نقطه زيت كده، نملس فيه عليها كده. بصوا هي طريه ومش طريه قوي يعني، بصوا مش هتلزق في الايد قوي. نعملها رول كده طويل شويه كده، ونشيل بقى معانا الطبق ده. يعتبر حبه الزيت اللي انت بتحطيها بتطريها كده، بعملها رول كده، وابدا ان انا اقطع بيها. بصي انا عايزاها، بصي يعتبر فطيره بسيطه خالص ورقيقه خالص. لو عايزاها اصغر من كده مش في اي مشكله. شايفين العجينه يعتبر طريه خالص. بصوا يعتبر نص دي كده فطيره، بصوا زي فطيره المشلتت كده. نبدا ان احنا نرصها في الصينيه بتاعتنا كده. دي واحده، اتنين. بصوا حاجه يا دوب يعتبر قد البيضه كده، عشان تبقى رقيقه وتستوي معانا مع مع المكونات اللي احنا هنعملها نحشيها بيها كده. نبدا تكوير العجينه ونوريكم احلى عجينه كده، فاحلى شاورما كده نعملها بالفراخ، تعملها باللحمه على حسب رغبتك انت والمتوفر في البيت. يبقى خلاص المجين الدقيق عملنا يعتبر دي 8 كور كده. نبدا ان احنا نعص وشها كده وش العجينه بحبه زيت كده، ونسيبها بقى ترتاح حوالي 10 دقايق على ما نخلص الحشو بتاع اللي احنا هنعمله النهارده بتاعنا ده. ونغرفه كده بيه، ونسيبها ترتاح خالص خالص لما يبقى كل اللي هنحتاجه النهارده معانا في الوصفه دي هي صدر فرخه كده. جبته من فرخه عندي كده ورحت قطعاه. لو انت برضو حسب الافراد اللي عندك في البيت، لو انت عايزه تكتري مش في اي مشكله، تجيبي نص فرخه. فاحنا علشان العدد بسيط رحت جايبه كده على صدر الفرخه ان انا اعملها شرايح كده. شيلها بقى من الطبق علشان تبقى انا متملكه فيها كده. انت بقى ممكن تجيبيها بقى من عند بتاع الفراخ متقطع عادي، لو قلت له مش في اي مشكله، بس ده عشان من عندي من البيت انا حبيت اعملها قدامكم. عملنا دي كده شريحه. ادي التانية هي لكل بصدر فرخه. هنشوف هنعمل كوم سندوتش او كوم فطيره على حسب ما انت عايزه تشكلي قطع كده. بص عادي، ما هي كده كده هتنهار اصلا. فيديوهاتنا بسيطه على قد الايد. يا رب تكونوا اعجابكم. لو وصلتي لحد هنا في الاشتراك، لو وصلتي لحد هنا معايا في الفيديو مش تنسي الاشتراك. وشكرا على ال5 6 اللي بيتابعوني. وابدا ان انا بقى انضف الصدر براحتي كده خالص، واوريكم الشرايح لما تطلع كده، ونستغنى عن العظم ده خالص، ونوريكم اللي احنا هنعمله. زي ما انتم شايفين كده خلاص. خلينا بصوا دي العظم، ودي اللحمه اللي احنا عملناها. نروح جايبين كده شرايح كده اهي، عشان هي كده هتستوي كده في بهارات وفي البصله وفي وفي الطماطم. نجيب الشرحه الكبيره دي اهي. شايفه المرحه ازاي؟ ولو السكينه بتاعتك بقى حاميه تبقى ممتازه. بصوا عايزينها شرايح تبقى بسيطه كده، علشان العيش يبقى فيها حلو. الفطيره اللي احنا لسه عايزينه مع بعض اهو.
شرايح على قد ما تقدري ايه رفع فيها. ودي طبعا اني مقطعاها اهي. ونبدا ان احنا ايه نقطع كده زي ما انتم شايفين. نجيبها في الطبق بتاعنا ده. دي كله بصدر الفرخ يعتبر. هنعمل كام سندوتش زي العسل كده. يلا نبدا بقى نحط الحاجه بتاعتنا على الطاسه ونوريكم هنكمل نعمل ايه. حطيت الطاسه بتاعتي على البوتاجاز كده وانزل بيها بالصدر بتاع الفرخه اللي انا عملته. حطيت فيها حوالي 3 معالق زيت، وابدا ان انا اقلب في الصدر الفرخه اللي انا ايه اللي احنا لسه مقطعينه مع بعض. بصوا حاجه سهله وبسيطه خالص، بس عشان تحسوا ان احنا بنعمله مع بعض وكده تحس ان الفيديو بيطول. بس صدقيني لو انت مع نفسك كده مش مكمل 5 دقايق. نستنى بقى لما ياخد اللون كده ونوريكم هنحط ايه عليه ونضيف ايه عليه ويبقى احلى ايه، يبقى احلى شويه. يبقى خلاص بعد ما خدت معانا اللون الابيض الجميل ده، شايفين بسم الله ما شاء الله صدر كميته كبيره ازاي. ننزل بحبه ملح بسيطه خالص. بصوا طبعا فلفل اسمر، وكتر فلفل اسمر شويه زي ما انتوا ايه شايفين كده. طبعا حبه كمون كده. ونحط بقى اخر حاجه شويه بابريكا. تدي لون كده وتعزز وبتخليها ايه طعم جميل. نبدا ان احنا نقلب البهارات دي في الفراخ اللي ريحتها بقى مش هقول لكم ازاي. ونروح نبدا معايا نص جرعه فلفل اخضر على نص جرعه فلفل احمر، ولو عايز كالوان يبقى احسن. قلب الفلفل كده. لحد ما الفلفل كده يهدى خالص هنقول لكم هنحط ايه تاني. روحت بشره معايا بصلايه، وطبعا اخر مكون اللي هي حبايه طماطم صفيت ميتها طبعا. ونقلب ده كله مع بعضه كده. ونبدا ان احنا نفرد الفطاير بتاعتنا علشان على سوى الشاورما كده. نروح ايه حاطين الايه عاملين السندوتشات اللي هتبقى ان شاء الله في منتهى الجمال. يبقى خلاص بعد ما معانا خلاص الفطيره ارتاحت كده، اروح دهنه معانا الصينيه دي او حته الالومنتين اللي انا بشتغل عليها اي فطاير على الرخامه كده. وابدا ان انا افرد معايا الايه الفطيره كده. شايفين العجينه؟ بصوا بسم الله ما شاء الله لما بترتاح بتبقى جميله في منتهى الروعه. نبدا بقى ان احنا نجيب الحشو كده ونرص ونوريكم احلى ايه سندوتشات. يبقى خلاص كده نشوفها بسم الله ما شاء الله تعتبر استوت معانا هي. يبقى كده الحشوه بسم الله ما شاء الله بمنتهى الجمال وريحتها بصوا روعه. ممكن ان انت تستبدليها بلحمه مفرومه عادي مش في اي مشكله، بس المتواجد عندي كان الفراخ صراحه. يلا مع بعض نكمل الوصفه ونوريكم. يبقى خلاص كده فردنا زي ما احنا قلنا اول فطيره كده. ونروح جايبين معانا شويه ايه خلطه كده او حشو. ممكن ان انت عايزه تزوديها تجلي بطاطس، جبنه موتزاريلا تحطي، زيتون تحطي مش في اي مشكله. يبقى روحي جايبه معايا رشه جبنه موتزاريلا، واروح جايبه معايا الفطيره عاملاها كده ودي كده. وابدا ان انا ايه عايزه تكبريها مش في اي مشكله، عايزه تصغريها برضو ايه براحتك خالص. وابدا ان انا اجيب الطاسه بتاعتي دهنتها طبعا زيت، واروح ايه اول واحده معايا احطها ايه كده اهي. ونبدا نكمل الطريقه الثانيه، بس برضه هنعمل معاكم واحده علشان لسه حبايب قلبي الصغار اللي هم لسه ايه مش عارفين. بسم الله. طبعا على طول وانت بتعملي حبه زيت في ايديكي كده، لو مرتاحه معاكي مش هتنفتح خالص. ونمشي برضو ايه حبه زيت عليها كده. ونبدا ان احنا نفرد معانا. ولو انت عايزه تكبري الرغيف او السندوتش اكتر من كده مش في اي مشكله. ونبدا ان احنا نجيب برضو حشو حبه جبنه موتزاريلا. وزي ما احنا قلنا برضو لو عايزه تكتري تحطي عليها ايه بطاطس مقليه. ونبدا ان احنا نلف اهو. يبقى لازم يكون متساوي كده اهو. ونبدا ان احنا ايه نلف معانا السندوتش الجميل اللي هيبقى ايه في منتهى الطعم ده. يبقى الوصفه بتاعتنا ونوريكم احلى سندوتشات.
يبقى احنا خلاص عملنا من ال8 سندوتشات 5 على قد الطاسه بتاعتنا. ممكن انت تعملي ال8 خالص وتدخليهم الفرن، بس انا صراحه بستحب يعني بفضل الطاسه، بتبقى شكلها جميل خالص وبتستوي على ايه، على هدوه كده. يلا معانا نولع البوتاجاز على الهادي ونوريكم احلى سندوتش. يبقى كده بسم الله ما شاء الله. بصوا مش يعني اول ما تحطوه علشان احنا حاطينه على البارد مش تعجلوه علشان مش ينفع. يبقى كده خلاص. بصوا يعتبر جمع خالص اهو. حبه الزيت بيساعدونا طبعا. ونبدا ان احنا برضو ايه نشوف دي كده. بسم الله ما شاء الله زي العسل اهي. شايفين اللون جميل. تحس ان هي مش فكت عادي، مش تسيبيها براحتها. ايه رايكم في المنظر الجميل ده؟ نبدا بقى ايه نقلب الايه تاني دي. شايفين بسم الله ما شاء الله. واللي مش يستوي عادي نحطه تاني، مش في اي مشكله. ايه رايكم في المنظر الحلو ده؟ نقلبه تقليبه كده ونوريكم احلى ايه تم على كده. يبقى بسم الله ما شاء الله. شايفين ايه رايكم في المنظر ده بقى؟ بصوا شايفين كام سندوتش من ربع فرخه. بسم الله ما شاء الله. لو انت عايزه تضاعفي الكميه وتاخدي السندوتش او تزوديه، ممكن تضيفي عليه بطاطس مقليه، زيتون، اي حاجه. مش شرط ان انت تطلعي صدر فرخه من الفريزر او تشتريه. لو انت مثلا عملت ربع كيل ورك او صدر فرخه بيت من امبارح والولاد مش حابين ان هم ياكلوه، ممكن ان انت تستمتعي بيه ان شاء الله زي العسل. الف هنا وصحه. يا رب تجربوه وتقولوا لي رايكم، وما اشوفكم على خير في فيديو جديد، واسيبكم على لا اله الا الله.